جملة سمعتها في فيلم من أفلام هوليوود ولساتها محفورة بذاكرتي: العيش في الماضي موت في الحاضر ودفن للمستقبل. في ناس تحب الميلودراما كثير، إنه إيه صار معك مشكلة بالماضي، مشكلة كبيرة آذتك وجرحتك وخربت حياتك وأثرت عليك وحطمتك، وبعدين بدك تعيش بالماضي ولا ناوي تشوف حاضرك وتخطط لمستقبلك؟ العيش في الماضي موت في الحاضر ودفن للمستقبل. إذا زعلان على حد مات فالموت علينا حق، وإذا على حد حبيته وغدرك أو هجرك صدقني اللي زعلان عليه يمكن لا سائل عنك وحتى مش متذكرك. طلع لقدام لأنك هناك رح تعيش بقية أيامك.